كطباخ أحب كل النكهات الجديدة، أحب المكونات الغريبة، وأحب البساطة عقب الطبخ في المطعم طول اليوم. فسويت لي مطبخ خاص للتجارب والتطوير بعيد عن طبخ المطعم. فحياكم على الطابق الخامس. السلام عليكم، حياكم الله في حلقة جديدة من الطابق الخامس. اليوم مرة ثانية مع الحمد. يا أخي استانست يا أمس وأنا في المطبخ قلت له تعال مرة ثانية. سألني سؤال وايد مهم، قال شو الفرق بين الطباخ في المطعم والطباخ في البيت؟ البيت بالضبط. قلت له ما بجاوبك إلا في الحلقة. اوكي شيك خايف أطقك. زين ايش رايك تبي شاي؟ صب لنا شاي يلا قبل نبدأ انزين. قند الروس اي أول والله. شيء. هاي مشكور. شاي. انا طبعا حطيت شكر فيه قافشه واحده. زين ف شو اسمه؟ يعطيك العافية. الله يعافيك. ما قصرت. شوف الفرق الرئيسي عندك بين المطعم صح والبيت ان المطعم نسوي عدة ريسيبيز عشان نسوي ريسيبي واحد. أوه. كمثال احنا مثلا خلينا نقول ابغى اسوي باستا في المطعم، فانا اسوي ريسيبي توميتو صوص وبروحه، واسوي مثلا صوص ثاني بعد مثلا صوص ابيض وبروحه. وقت اللي بسوي مثلا ميكس صوص باستا باخذ الصوص الابيض اللي مسوي الصوص ومساوي الاحمر، فهاي اوريدي انا مسوي لهم ريسيبي كامل. اوكي. وهذه اوريدي مسوي لها ريسيبي كامل، بس اخر شيء التنفيذ بيكون ريسيبي ثالث. احنا كشغلاتنا كطبابيخ اهم شيء انه نزيد من الطعم، هاي اهم شغله عندنا ان نزيد من الطعم. كل ما كثفنا الطعم هو هذا اللي يفرق. في البيت عاده جدر واحد والله يكفي. جدرين وخلاص انت تبتدي الطبخه من البدايه للنهايه. في المطعم لا، احنا نتعلم نسوي ديفلوبمنت حق الفليفر. احنا الحين ما نبي ذي الشيء. إيه. نبي طباخ بيوت. بالعكس انا براويك شغله شلون نسوي ديفلوبمنت فليفر عندك في البيت ببساطه. يصير يعني تقدر تسوي بكل بساطه. طب كمثال يصير يلا احنا حنشوف. عندنا هني الحين تشوفون جدر هاي قدامنا موجود. هذه الله يسلمك شوفه قاعد يطبخ. شنو تتوقع فيه ذي؟ ماي. ويا شم. ما ادري والله ما أعرف. زين هذه الله يسلمك ستوك اللي هي مرقه. عندنا احنا في البيت دائما قصاص، عندنا قصاص بصل، عندنا قصاص يزر، عندنا قصاص ثوم، كل القصاص اللي موجود، راس مثلا البصله، اوكي. الاعشاب، يعني هاي الفصول. انا احنا اللي نعرف نقطهم. بالضبط. ليش تقطهم؟ ما هذه في يعني ما نقدر ما لازم بتاكلهم، بس انت في المطعم احنا نقدر نسويهم ديفلوبمنت زياده نطلع منهم أوكي. فليفر. فبدال انا احط مثلا في وصفتي ماي صح. انا احط ستوك. أوكي. الستيك انا هني حاط يزر، حاط بصل، حاط ورق غار، حاط اشياء اللي عندي موجوده، اي شيء قصاص حطيته في الماي اوكي. وخليته يعني يطبخ. قصدك في القصص يعني مثلا اليزر انا اللي في بالي الحين نعم. انه القشور مال اليزر. مو القشور، مثلا راس اليزرة ونهاية أوكي، اليزرة صح. نزلها. أنا مثلا قصيت 3-4 يزرات عندي، فصار عندي 4 رؤوس، 4 نهاية اليزر. نهاية اليزر. راس البصل قصيت راس البصل، حطيت راس البصل أنا بقطه في الخمار، فأنا سويت لي ستوك عشان يزيد لي الطعم. هذه نبي نعرف عقب شنو ميزته شنو بيساوي. الحين برويك اياه بكل بساطه. اليوم انا فكرت حق ذي الريسبي انا بس ارويك شلون ديفلوبمنت الفليفر. عندنا بنسوي روزوتو دياي مع المشروم. شنو يعني روزوتو؟ روزوتو الله يسلمك اللي هو العيش الايطالي، عيش اربوريو. الفرق بينه وبين العيش اللي احنا ناكله البسمتي، أوكي. العيش البسمتي يك لحظه خل نراويهم اياه. اكو تشوفوا العيش البسمتي مثل ما تعرفه طويل. اوكي. الاربوريو يكمتين كنا عيش بعد مصري. في رز ثاني. اي نعم. رز المصري تقريبا هذه مشابه. انا من شفته اي نعم كنا نفس الرز المصري، صحيح. بس ان الرز المصري يجيك شوي امتن. نفس الحجم تقريبا، بس الفرق في الاربوريو عن الانواع العيش الثانيه ان هي يطلع لك نشا فيك وايد، في نشا. اوكي. واحنا نبي هاي النشا عشان هو يصير كريمي زياده. المواد اللي موجوده عندنا حق هالوصفه كلش بسيطه. عندنا مشروم، عندنا العيش الاربوريو، عندنا تايم، عندنا جبن بارميسان، عندنا كريمه، عندنا دياي، عندنا زبد، بصل وثوم. هالاشياء بعد موجوده تقريبا في كل بيت، اللهم العيش الاربوريو مو موجود. اوكي. انا حق الطريقه اللي اسويها في المطعم شوي مختلفه عن اللي اسويها في البيت. الحين انت قاعد تقصص المشروم ليش؟
انا قصص المشروم عشان بطبخه، بسوي منه الصوص الرئيسي حق الريزوتو. كم مشرومه قصصت؟ كنا توقع 4 الحين تقريبا ثالث واحده، ثالث واحد. هذه الرابعه. اوكي. انزين قاعد تشوف قاعد اقصهم احجام كبيره لانه بياخذ وقت عشان حق العيش ينطبخ، فما بيهم يذوبون يختفون، فخليتهم حجمهم اكبر عشان يعطوني طعم. اوكي عندنا اوريدي الستوك جاهز. هذه بشيله عنه. هاي مشروم. المشروم بنخليه صوب واحد الحين عشان نقصص الدياي. اوكي. طبعا المشروم هو المشروم انا اول مره اشوف المشروم يعني هاللون. هذه لانه مشروم فريش كبار، أوه. مو معلب. كل ما استخدمت اشياء فريش بتكون النتائج افضل. هاي كنا عليه غلاف ولا؟ لا هو مثل ما هو عليه. هو شوف المشروم ترى عليه قشر، يعني في فرنسا في بعض الطبابيخ يقول لك قشر المشروم قبل الطبخه. فالشيف يامر الطبابيخ انه يقشرون المشروم، يكرهون نفسهم بس ما زال يسوونه لان هاي امر من اضطر قبل لا تقصص. وانا خبري خلا قص قبل قلت انه اذا جست شيء ني لازم تغسل يعني. صح. انا بقصص بعدين بشرب. انا احب اشرب شاي شوي بور. انا عارفك. انت تحب تشربه لاسع. لاسع بالضبط. تعرف ليش اشربه بارد؟ ليش؟ لان ما تقدر تذوق اي شيء وهو حار. اذا تبي تعرف جوده اي مكون اوكي ذوقه وهو بارد مو وهو حار. وهو حار انت ما بتذوق الا حراره الاكل. حتى لسعه شو اسمه. اي بالضبط. ما بتستمتع تعرف ان هاي شاي زين، شوربه زينه، طابخينها صح. اذا تبي تعرف الاكل انه فريش ولا لا انطر شوي يبرد بتعرف بالضبط. لان حاسه التذوق عندك بتصير اقوى. وهو الحين هذه الدياي طبعا صدر. هاي صدر أوكي. دياي. تقدر تستخدم ثايز بس الصدر بيكون وايد اسهل حق هاي الريسبي. هاي صدر واحد قصاصه. هاي الطبخه بتكون حق كم شخص تقريبا؟ هذه حقي وحقك ان شاء الله. بس ما بنعطي احد. هذا كل مشروك مبروك. فان شاء نعم. الله يزيننا كلنا باذن الله. بس بحاول اسويها على كميه صغيره عشان اسهل لنا في البيت. اذا واحد مثلا قاعد بروحه بريحاته يقدر يسويها. يقدر يسويها او واحد مع زوجته او واحد بالضبط. ما عليه الا يدبل الوصفه. يعني عنده اثنين يسوي مثلا صدرين. يمكن حتى في ناس يقول لك انا ما ابي صدور وايد فيقدر يقسم الصدر حق اثنين حق شخصين. فهاي عندنا الحين الدياي، عندنا المشروم، عندنا البصل، عندنا الثوم، عندنا الاشياء اللي موجوده. الفرق في الاربوريو عن البسمتي مساعة سالتني. احنا عندنا عاده البسمتي شو نسوي؟ ناخذه ونغسله وتالي نقعد. هاي اللي عارفه ان الماي ماله الوالده تنقع العيش خلي مده. صحيح. وانا حدي هون وانت قاعد تنطر. وانا قاعد اشوف العيش لحن على الماي. هني ما بيصير عندك الاربوريو ما يحتاج ننقع لان نبي النشا اللي موجود فيه ما نبي نخسره. فنشغل النار. اوكي. نبتدي شويه زيت زيتون. عقبها بنحط شويه زبد. نحط زبد ايش كثر؟ هاي تقريبا قفشه انا حطيت صغيره. احط الزبد في الزيت زيتون عشان ما ابي يحترق. انا ابغى اسوي شغله اسمها سويتنج ان ابتدي اطلع الطعم الحلو اللي داخل البصل على نار هاديه مو على نار عاليه. اوكي. البصل هذه بصل الحين. هاي بصل ابيض. ابيك تشرح لي مره ثانيه لان انا ما فهمت الطريقه. انزين الله يسلمك. عندك انت فلفل واطلع بعد الثوم لا انسى. ثوم تقريبا نص. بحط قفشه انا احب طعم الثوم في الاكل. هاي الثوم في سائل هل هذه انا حاط فيه زيت زيتون عشان ما ييبس عليه. اوكي. فانا مثلا خلينا نقول عندي كميه ثوم في البيت ابي احافظ عليها مدة اسبوع والله اسبوع. يعني اقدر اقصصهم كلهم مع بعض والله هاي واحطهم في زيت زيتون معلومه اول مره ويتم لي فريش. زين ناخذ قفشه. انت عندك على حسب حراره الطابق تقدر تتحكم في المكون. البصل عندك يعطيك اشياء وايد. لو حطيته على نار عاليه جدا بيبتدي بيسوون له السوتيه بيبتدي يحترق ويحمر بسرعه وبيكون طعمه شوي يبتدي يصير مر. اذا خليته على نار هاديه يبتدي يصير شفاف ويتكون عندي سكر. سكر طبيعي في الاكل. فانا قاعد اخليه على نار هاديه بالضبط. ابي بس انه يكون لي
يبتدي يصير شفاف، يطلع لي السكر اللي موجود اللي انت فيه بالضبط. مثل ما تشوفه بدا يتغير، بدا يصير شفاف. بالضبط. تشوفون هني ريحة ريحته الزبد والثوم مينونه. من احلى الاشياء اللي تشمها بالضبط في المطبخ. الحين شوف الزبد والدهن، من نحط المشروم فيه هاي بينشرب كامل. يعني المشروم بيشرب كل اللي حطيناه اللي هو البصل بالضبط. والزبد والزيت زيتون. بالضبط. اوكي. وهاي الجبنه انا من ساعه قاعد اشوفها تستخدمها عقب ولا؟ جبنة البارميسان الله يسلمك أوكي. هي اللي سوت الروزوتو كان معروف في ايطاليا وما انتشر. اوكي. في سنة من السنين صار عندهم هزة ارضية في مدنه، اوكي. وتأثر انتاج البارميسان في كل مكان في العالم. سبحان الله. اللوادم في ايطاليا صار المخزون مالهم البارميسان وقف، فياو قعدوا يحاكون الطبابيخ الايطاليين، قالوا شلون الحين نرجع ونشغل شغل البارميسان. زين الحين مثل ما تشوف، قبل خل اكمل لك ذي القصه. أوكي. مثل ما تشوف الحين انا بس اعطيت لون سريع حق المشروم. اوريدي البصل موجود، الثوم موجود. انا هاي كله بشيله. يعني تقريبا خليته دقيقه و10 ثوان. انا ما احسب عاده الوقت لان اطالع شنو اللي قاعد يصير قدامي. زين بنزل في نفس الطابه الدياي. ليش ما حطيت فيه زيت زيتون؟ الحين بحط فيه عادي عشان انا شو اسمه هو تقدر هذه زيت زيتون. بالضبط. زين الحين قاعد يصير له سيح. اوكي. شوفه قاعد يتلاصق، هالجلد قاعد يصير له سير في الطابه. انا اشوف هالاشياء اللي متلاصقه في الطابه. اوكي. هاي كلها طعم. هاي انت انا عارفك. إيه. اي شيء في الطابه تستخدمه. بالضبط. يعني هاي كلها طعم، كلها ديفلوبمنت حق فليفر. فمن كذي حلو انك تستخدم طابه واحد، الطعم على طعم على طعم يصير فليفر. اوكي. فمن كذي احنا عندنا في البيت دائما تشوفون في نفس الطابه يستخدمون اعطيك مثال حق ان الطعم متركز. اعطني مثال. شوف الحين مثلا تروح بيت يدتك، طعم الشاي عندهم في الدله نفس الشيء. اي بالضبط. لان كل يوم يحطون الشاي داخل نفس الدله الزعفران بالضبط نفس الكميه، فقاعد ياخذ. زين شايك ان شاء الله خليه يبرد. الحين برد. اوكي. خليه يبرد. زين انت روح اشرب وانا اعطي بواب. لا خلك قاعد دقيقه. المهم فياو حق واحد اي من الشيف قال احنا لا تسوي بروموشن حق الجبن. قالوا لنا زين شلون بنسوي؟ قال بنسوي ريسبي. فسوى ريسبي روزوتو ويا البارميسان. اوكي. وصارت الريسبي عالميه. هاي كانت من فتره، وهاي اللي خلى البارميسان ينتشر في العالم. بالضبط. بدا ينتشر في العالم. شوف هني صار احمر حلوه. صار احمر بالضبط. والريحه يعني للحين ريحه الزبد بالضبط. انا الحين برد ازيده. اوكي. انا مثل ما تشوف الحين شو صارت طبقه حلوه ذهبيه تشوفها. بالضبط. طيب هذه كلها طعم، هاي كلها انا ابي يصير في العيش. اوكي. كل ما زادت النكهه كل ما صارت. هاي تقريبا الحين صارت نص سوا. اوكي. انا ايش بسوي؟ برد بعد اشيله من انزل دياي. بالضبط. وناس معلمتني في اول حلقه ان الدياي كل ما انه طبخ مرتين يكون لك افضل من أفضل. المره الاولى. زين رجعنا احنا حطيناه في الصحن برد، احطه برد يطبخ مره كامله. زين انا الحين شو اسوي؟ اقصر على النار. اوكي. اسهل طريقه اني ابغى اقصر حراره الطابه ازيد زيت زيتون. وانا احتاج الحين زبد مره ثانيه نفس الكميه لو اكثر. الحين بحط كميه اكثر. هذه الكميه بستخدمها. شوفها الحين بس بحركه في الجدر. والدخان بضيع حركته في الجدر، قاعد احك الطبقه اللي صايره ايوه تحت علشان تشيلها. اتوقع بالضبط. انا بشيلها ابى انكه طبعا هذه الفليفر عباره. الحين نكهنا الزبد باللي موجود في الطابه. اوكي. الحين ايش بسوي؟ باخذ لي تقريبا كوب. الشخص الواحد ياخذ تقريبا كوب.
اوكي احنا مو نعرف شيء تشيله تشيلتين هذه تشيله أوكي. بس كل بيت له تشيله معين معين هذه بالضبط. كوب ونص. اوكي اوكي شو بسوي الحين؟ ابي اغطي كل الريزوتو ريحه زين، طبيعي. ابى اغطي كل الريزوتو بالزبد اللي موجود فياخذ الطعم. اوكي واعطيه تقريبا دقيقه على النار. الريزوتو تدري في ايطاليا لو تاخذ قفشه تستخدمها من الريزوتو يطردونك من المطعم. ليش؟ لازم كلها تقولب في بالطابه الطابه، مو مسموح لك انك تجيسه بس هاي مطبخنا وناخذ راحتنا كيفنا بالبيت. انزين فهاي بحطه كذي. زين قاعد ابي بس اسوي له كوتنج كامل. اوكي الحين قاعد الزيت أشوف والزبد قاعد يبس زياده العيش. بالضبط وكريمنس قاعد اشوف انه قاعد يزيد. الكريمنس كثافة. بعد بتشوفها بزياده اذا حطينا الماي مال اللي هو الستوك. اي نعم اللي سويناه اللي هو المرقات الخضراء اللي حطيناها. كمثال خلينا نقول انت بتسوي مرقات سمك، انت بتسوي صالونه، صح. والله بتسوي عيش وسمك، عندك عظم سمك، عندك قشور ربيان، اوكي حطها في الماي. اوكي وقت اللي بتطبخ عيش سمك نزل الماي على العيش. السمك بيعطيك طعم زياده. انت بتسوي دياي، عندك عظام الدياي، اوكي حطها في الماي تطبخ، حط الخضره والله وياها هاي في فكره الطبخ. الصراحه وانا فكل هالقصاص اللي انت اول تحطه، مره اعرفها. فتشوف انا الحين تقريبا دقيقه ونص اعطيته. شكله ما يبي يشرب شاي، شكلي وانا بشرب. زين فهاي انا عندي الحين هني الفرق الحين في الريزوتو. ناخذ ذي نفتحه، اوكي ناخذ الستوك. عاده احنا في العيش البسمتي او طريقتنا في الخليج نطبخ العيش نقول لك حق كل شيله عيش شيلتين ماي. شيلتين مويه بالضبط. زين هني لا، هني ما تحسبها بهذه الطريقه. تاخذ الماي وتبدي خلوا اقول تبدي تحطه. اهم شيء تتاكد ان الستوك حار، الستوك حار. ليش نتاكد انه من الستوك حار؟ لان لو كان الستوك بارد بيوقف طبخ العيش وبياخذ لنا وقت اكثر. اوكي فتخليه الحين يطبخ. زين اوكي وانا قاعد نطالع بس اشوف المويه كنا رويسي الحين. شوف كل هالقصاصات اللي موجوده هاي كلها طعم، اوكي كلها بتكون فليفر. هاي من الدي اي، من المشروم، من بالضبط، البصل، من بالضبط هاي كلها بنرد نعيده. بس انا الحين ابغى اطبخ العيش. العيش نفسه. اي نعم. العيش بتشوفه الاربوريو شوي شوي بيطلع كريمه، شوي شوي بيبتدي ما يتكسر، ينفش بالضبط. انا الحين قاعد اشوفه بالضبط انه قاعد شوف بين العيش بتشوفه، بين إيه العيش بالضبط. بتشوف انه في شوفها راد نشف مره ثانيه نشف الماي، نشف الماي كامل مع ان انت بالضبط. حطيت يعني بالضبط. انت كمية تقريباً عودة. حطيت تقريبا قفشتين هني. برد مره ثانيه احط قفشه ونص. حرويهم قبل لا ينشف. بزيد لحظه بزيد على النار. خرويهم قبل لا ينشف انه ايش قد موي حطينا. هذه ثاني مره الحين نحط موي. شفتوا الموي عقب ما في موي خلاص. طبعا انت قصرت كنا ولا طلعت؟ ساعه قصرته الحين رديت زيته. اوكي باقي بصوبك شوي. اي معك. بزيد على الستوك من بعد. اي بصوبي بس لا تحرقني. الحين انا بشرب شوي شاي. حطيت لي شكر؟ حطيت شكر قافشه واحده لا زين شكرا. كالمعتاد. طبعا انت هني حطيت زعتر بعد اتوقع الحين نفس بحطه. الشيء. تحطه الحين بحطه في الماي عشان يعطيني فليفر. تمام. كل ما زادت المده كل ما اعطاني فليفر. بس فليفر. انا الحين اول شيء ابي ياخذ طعم الاشياء الاوليه، المشروم الدياي البصل والثوم. شوف هو بارد تقدر تشرب على راحتك. والله انا مو شيكته بالصج والحين بشايه انا احس انه برد. اي هو حلو ما اقول لك مو حلو بس انا شوف. احب شيء لاسع. التايم على كيفك، تقدر تحط كثر ما تبي لانه كلش سهل. بعدين نقدر نشيله من الطابخه. شلون يعني نشيله من الطاقه؟
وقت النشاب ما عليك الا تياوده وتشيله. اوكي، يعني عبال يوم قلت تشيله قصدي انه إيه. تشيله حتى الطعم ماله. لا تشيله وقت النشاب. اوكي، فشوف الحين بدا ينشف. شوفوا روهم، يلا شوف شلون نشف. هذه نشف. نشف المويه الحين مره ثانيه بعد بنحط له يعني 3 مرات. بالضبط. احنا تقريبا على هالحال بنكون 12 دقيقة، كل ساعة نرد نضيف ماي، بنرد ننطره ينشف اوكي، ونخلط وننتظر. زين انا مثلا ابي بسرعه، هل انه اقدر اسوي مرتين واحط او شوف مره اذا واحدة؟ تبي تسوي بسرعة في البيت اوكي. طبخة نص طبخة اها. وحطها في الثلاجة، اوكي. واليوم اللي تبي منه طلعه من الثلاجة ورد واصل عادي. يعني عادي ارد اطبخه مره اي نعم ثانية؟ يستحمل الريزوتو، بس اهم شيء انك ما تطبخه طبخة كاملة. كامل. الزعتر يعطي ريحه بعد. بالضبط. شوف كل شوي تضيف شيء يقعد يتغير يتغير بالضبط. ساعات الناس يقول لك انا ابي شيء بسرعه، شيء بسرعه يصير يستوي اوكي. بس ما في طعم، الطعم ياخذ وقت. اي شيء طبخه على ساعه تشوفه احلى. اذا تسال يداتنا، تسال خالاتنا، عماتنا، يقول لك والله كنا نقوم الفير ونطبخ الصالونه لاذان هذول الظهر بالضبط. الظهر حق الغداء، وتشوف اللحم الين من الاولو وتشوف الجزار يابس. لا ما يصير يابس، بالعكس يصير لين. يصير لين. طابخينه مده وايد فالطعم خذ أوكي. وذي خذ من ذي. فتشوف انه مثلا اليزر بيصير فيه سكر، القهوه بيصير كأنه قطن، اللحم ما يحتاج يتيابس. فتت. بالضبط. هاي اللي احنا نحبه. شيء مو طبيعي. طبعا انت في العوده هنا العيش أي. الوادة اللي انت تطبخ دائما تبغى تحط كركم، ملح، ما شنو. اي نعم. هل البهارات اي ذي نعم. انت ما حطيت انا للحين ما حطيت، لانه انا للحين بعد من الماء. بحط من الماء، يعني يمكن بعد مرتين بحط زياده من الماء، فانا اقدر اضيفه بعدين ما عندك اشكال. انا الحين اي شيء بتضيفه بيغير لك كيميائيه المكونات، اوكي. ففي شيء بيتغير عندك. انا ابي الطعم الصجي حق المكونات اللي عندي موجوده. اوكي. انا بالنسبه لي الملح، السكر، هالامور هاي تعديل، اوكي. مو هي الشيء الرئيسي في الطبخه. انا بطعم البصله بصله، طعم الثوم ثوم، طعم الريحان. بس اللي ما يعرف حق المطبخ او اللي ما يعرف حق الطبخ ما بيكون عنده ذي المعلومه، يعني ذي التكنيشن. هو اخر اليوم انت ذوقك. يعني في ناس، يعني انا مثلا من احسن الطبابيخ اللي اشتغلت معاهم من لبنان، يوم كنت في الجامعه، يقول لك حط الملح من اول شيء مع البصل عشان يطحنه. اوكي. كمثال انت تقدر تستفيد منه، مو بس حق انه هو طعمه ملح، بس بسبب انه حبيبات يبتدي يطحن الامور وقت اللي يخلط، قاعد يطحن الامور. أوكي. شوف الحين بعد نشاف عندنا بعد العيش. مره. انا الحين بضيف له بعد مره. طبعا انت الحين انا اشوفك الحين هاي رابع مره تحط، ثالث مره. نعم. كنا رابع ولا انا خربات؟ انا ما قاعد احسب الصراحه، انا قاعد اشوف العيش اوكي. قدامي واشوف شنو اللي هو قاعد يعطيني شنو يحتاجه. اوكي. زين، فانت بتسالني كم دقيقه، بقول لك ما ادري. انا نظري اللي قاعد، انت تمشي على النظر. انا امشي على النظر، على الريحه. عندك انت احاسيس، استخدم بعدين بيها وايد. شايك؟ ايه تفضل. حنشوفها لا في ملح لا في شيء، بس ضوق بتشوف في نكهه. صراحه يوعون لعني. بس للحين يوم بس. الحين يابس لانه يحتاج بعد بالضبط. ماي. اعطني اياها او خلها عندك هنا. خليها هنا؟ بالصوب. ايه هاي النظافه هنا. اوه مسامحه. احنا الحين زدنا الماي تقريبا 6 مرات من أوكي. اخر مرة زدنا الماي. العيش شبه جاهز. أوكي. ما ضفنا له ملح، ما ضفنا له شيء. شيك. الله. تفضل. العيش فيها لحم طقه حلو في الروزوتو انه يكون في طقه هني. قبل لا احط قبل لا احط الكريمه كان بحط شكر. كان بتحط شكر؟ كان بحط شكر. ما علينا. زين، وهذه الملح ملح. نرش رشه. احطه؟ عطى رشينا رشه سريعه ملح. وما ابي اغير اللون فبحط له فلفل ابيض. عاده ناس وايد تسال متى تستخدم فلفل ابيض ومتى تستخدم فلفل اسود.
اذا شيء غامج استخدم اسود، اذا شيء ابيض تعال قبل لا يحترق. اوكي. الحين تقريبا خلاص العيش شبه جاهز. فانا الحين اخذ كريمه. اي نعم، كريمة شنو؟ كريمه طبخ. كريمة طبخ. بحط له اخر شيء، بحط له كريمه. ايش قد انت حطيته الحين؟ انا بالنظر في النظر حط. بالنظر انا اشوف انه اتاكد انه يغطي كل شيء. صح. احطه كذي. اوكي. حط في بالك انا ما حطيت ملح وايد لان بحط الحين ليش؟ جبنه برمسان. جبنه البرمسان أوكي. مالحه، فهي عقب ما احط البرمسان اقدر اعادل اخر مره من ملوحه او السبايسنس مال الطبخه. طابخة. بعد بحط شويه طيب. ليش استخدمت كريمة ما استخدمت حليب مثلا؟ الكريمه تعطيك سماكه في الطبخه، وهم عاده الايطاليين يستخدمون الكريمه، ما يستخدمون طبعا الطبخة ايطالية. بالضبط. الطبخه ايطاليه. فهذه الحين حطيت الكريمه، بقصر بالعيش على العيش. باخذ تقريبا هاي شنو؟ هاي جبنه البرمسان. هاي جبنة نفس الجبن، البرمسان. هاي الجبنه اللي قدامك مبشوره. اوكي، هاي الجبنة بس مبشورة يا جماعة، شوفوها. كثر منها ما يضر. كثر منها بالضبط. بالضبط، فالواحد يقدر ياخذ راحته. عندك جبن زود حطه، تقدر تحط حتى جبنه موزاريلا هني بتصير ستيكي، فالروزوتو بيصير ستريتشي. ستريتشي بالضبط يتمقط. بالضبط. الحين نشوفها هذه، شوفها مثل ما تشوفها الحين. اجين الحين فاينل صار Best. فيها بالضبط. هيك شيء تقول بسم لاني الله. جوعان. البرمسان عدل لنا الملح، عدل لنا كل شيء. الحين البرمسان هو الطعم الطاقي اللي موجود. عجيب. بنزل كل شيء، شوفها كذي. اوكي. بنزله بنزله بتحط الدياي الحين؟ لا، متى؟ الحين بوراويك. انا هذه انا احلى شيء عندي في البيت إيه؟ ناكل من الطاوي، فانا هاي بخليه اوكي. هني حطها قدام. بحطه قدامي. اوكي. اوكي، باخذ لي طاوه يدي، اوكي. واحط لي زبد زبدة. كميه حلوه. اوكي. بحط لي زيت زيتون بعد شوي. اوكي. اوكي، وازيد على النار. على انطفى. طفت النار إي نعم. نرد نشغل. اوكي، وريت. يعطيك العافيه. زين، برد واذوب الزبدة. ننظف قدامنا الاشياء اللي ما نحتاجها. نظف وانا بخلط روح. على ما اذوب الزبد. خلي الاشياء اللي ما نحتاجها بنشيلها. شوف الحين لونه اصفر. انا ترى شلته من الطاوة إي. علشان ما يحترق. شوف هو حتى لو زاد الزبد على النار بيبتدي يتحول لونه بني. اوكي. بتشم ريحته بتصير كأنها مكسرات. في على حسب الطابخ، انا خاصة احب طعم ذي الناتيلس. يعني عادي ارده؟ تقدر ترد عادي. نزل الدياي. وفي وصفات يقول لك احرق الزبد. هاي جزء من قطعتين. يلا كل شيء حطه. جو اهيد. لازم كل شيء مع ميقات في الخمام حرام. زين، نزل. اوكي. حلو. الحين متباهر ياود الملح، رشه من فوق. دائما رش الملح من فوق. يا الله يا الله. زين، حط لنا الملح. زين، اوكي. المشروم بسبب انه فيه اسود انا بستخدم وياه فلفل اسود. ليش استخدمت في الاسود؟ لانه في نقط سود. المشروم فيه. زين. خله بس يطبخ تقريبا دقيقه دقيقه ونص. اوكي. خلط. انا شكلي بصير طباخ خلاص. خلاص. اي. ها شوف. ايوه. حييك. اوكي، بتاكد بعد كل شيء مشول في الطابه. اوكي، اوكي. بس هذه الطابخه جاهزه. طبعا الحين احنا هاي ثاني مره نحط الدياي. بالضبط، حطينا الدياي والمشروم. المشروم نقدر نطبخه زياده، اوكي. بس انا احبه مثل ما هو. مثل ما هي. طبخته زود يذوب يتغير. يدبل. بالضبط. بالضبط. فساعات انت ما تحتاج انك تطبخها زياده. حافظ على المكون، مو كل شيء لازم نبهدله. بالضبط. نشيل عنك ذي. هاي عندنا روزوتو بنحطها فوقها. اوكي. طبعا الحين انت حطيته فوق اي نعم، الروزوتو. الروزوتو. اوكي. بحط لها تايم فريش زعتر. جديد. بالضبط.
طبعا انت نتفتم قبل حطيت تكون مثل ما هي، ليش؟ لان ما كنت ابيها تختلط مع الريزوتو، اوكي. لان كل ما اختلطت بيتغير عندي الطعم، فانا اخليها مع بعض. لو في ناس عندي اطفال ابغى اخش يقولوا انا ما ابي شيء اخضر فيه، فانا اقدر اشيلها بكل بساطه اطلعها، بس في بالضبط، طعم. لان في ناس يمكن ما ياكل يعني في ناس بالضبط، فما ياكل هالامور ما فتقدر يفضل. بالضبط ما يفضل هالشغله. فهذه بكل بساطه الريزوتو خذتنا تقريبا 25 دقيقه، تقريبا والله اكثر، والله ما تقريباً. حسبت. يعتمد على المويه اللي حطيناه احنا كم بالضبط. مره. فحياك خلصنا، بسم الله. خلاص يلا. ان شاء الله عجبتكم هاي الحلقه، وهاي كان الريزوتو. الريزوتو يبي له وقت عشان الطعم، لانه ما في مكونات وايد، فاخذوا راحتكم واخذوا راحتكم واخذوا راحتكم وانتم تطبخونه. وشيء واحد، سوي شكل 8 وانت تطبخ. بالعافيه عليك. ترى خليت لقمه عندي اوفر واحده عليك عشان احرق. عليك بألف العافيه. نقدر نسوي واحد ثاني. عجبتكم هالحلقه سووا لايك، سووا شير وسبسكرايب، وخبرونا تحت شنو اللي تحبون تشوفونه وتجربونه في حلقات جديده. تحت. السلام عليكم.